انزلي بقى انت يا بت بقى شويه كده، خلينا اشوف الناس دي عايزه مننا ايه. يا عم بلطجه، يا عم البلطجه الحمله بقى. طب ايه قله الادب والشتيمه وسب الدين ده يا عم امام؟ وفي قواعد وفي لوايح. انا ولا مع الاهلي ولا مع الزمالك عشان ما حدش ياخدني في اي حته، بس اللي حصل ده قله ادب بصراحه.